السلام عليكم. وصلني سؤال: كيف ممكن نضيف 10% للراتب في حال كانت الساعات الإضافية مكتوب تحتها نعم؟ طبعا الطريقة هذه تعمل سواء كحل لهذه النقطة أو كذلك إذا حبينا نستخدمها في الترقيات وفي الزيادات على الرواتب بشكل عام. فخلينا في البداية احنا نشوف كيف ممكن نضيف 10% على هذا الرقم. فالطريقة بشكل مباشر نقول يساوي، نحدد الخانة اللي فيها الرقم مضروبة في كم. احنا حابين نضيف 10% ولكن نضيفها إضافة وليس نستخرج 10%، فبالتالي حنضربها في 1 فاصلة النسبة المئوية، يعني 1.10. ايش معنى هذا الكلام؟ انه الاكسل حيضرب الرقم هذا في 1 فحيعطيني نفس الرقم إضافة لل10%، فبالتالي حيضيف لي إياها إضافة على الراتب. لو حطينا انتر حنلاحظ انه الرقم صار 11,000، وفعلا ال10% من 10,000 1000 زائد 10,000 11,000. هذه فكرة 10%. ولكن كيف نخليها مشروطة بحيث إذا صارت هنا نعم وقتها يضيف لي إياها، أما إذا كانت لا فيعطينا الراتب زي ما هو؟ ممكن نستخدم دالة F بشكلها المبسط، سبق وشرحناها، الرابط حيكون في الوصف. F إيش؟ هذا الكلام خلينا نسوي له كت لأن حنضيفه في خانة F true. إذا كانت هذه الخانة تساوي نعم، ونحط النعم بما أنها نص داخل دالة نحطها بين أقواس التنصيص ونسكر أقواس التنصيص. إذا كانت تساوي نعم وقتها أعطيني هذه الخانة اللي هي الراتب مضروبة في 1.10 اللي هي النسبة اللي حابين أن نجمعها مع الراتب الأساسي. أما إذا كانت غير النعم فوقتها أعطيني الراتب زي ما هو بدون أي إضافات أو نقصان. سكر القوس انتر ونطبق على الباقي، حنلاقي فعلا اللا أعطاني الراتب زي ما هو، وإذا نعم حيضيف لي عليها 10%. أتمنى يكون الشرح واضح والمعلومة مفيدة. إذا في استفسار أو اقتراح حياكم الله في التعليقات. نلقاكم على خير.